DZ. هذا وين تقهوينا، غادي ندير un petit tour خفاف هنا في سوق الفلاح. انا نبغي داك المرقاز تاع الدجاج، نديرو un petit tour خفاف. Après نطلعو نقبو الطرام، نطلعو ل Coffin Vert، la place Carnot. شوف كيفاش راها زاهره place Carnot بنهار تاع خميس. شو العلم الجزائري خويا، شو علامك الشباب، ما شاء الله. Voilà la place Carnot صباحا في يوم الخميس، سيدي بلعباس. Fin de semaine. نطلعو منا ولا نطلعو منا؟ في صباح يسير اليوم، ضربني البرد، ماشي حمان، برد برد حمان كاع البس. هذا هو اللي واعرة. طلعوا منا مع طاري سوريا بن ديمران. راه غير بوخفاف، ندو شوية تاع مرقاز تاع يعني واحد. انا بغي ناكل عند المرقاز هنا في المرقاز تاع الدجاجة. ايوا نعطوها شابه vélo ما شاء الله. الحانوت هذا ما شاء الله، كل ما نجي نلقى vélo شابه مقاريه عنده والله. هاي سوق الفلاح صباحا من اقدم les marchés في مدينة سيدي بلعباس. دجاج الكبدة تاع عملت لي كويس هكا واحد مش عارف. كبدة شحال؟ بدي شحال راه كيلو؟ انا كيما les DZ. تعرف الغاشي اللي كان كاين، ديت شوية تاع مرقاز درت راقد. Le monde، trop de monde، خميس غاشي غاشي، وانا نكره القوله اخويا. دينا شوية تاع مرقاز، انا نبغي المرقاز تاع الدجاج de temps en temps. Même توفيق يبغي، توفيق ما يبغي ياكل لي لحم، ما يبغي ياكل لي حوت. راك شفتو البارح الحوت شحال حنا متعافرين انا وياه على الحوت. ابو طرام با لي كان بوتي فيهاش كاع فيهاش كاع matricule كاع ما كاش. اخويا جنبو الطرام، او فاتنا الطرام اخو عارف. كل 2 دقائق 3 دقائق كاين un tram. ننزلوا عند الاذاعة، نطلعوا بخفاف ال Coffin Vert، خاطر راني نلقى عندهم كلشي. اليوم خميس، c'est pour ça كاين غاشي بزاف. على بلعباس راكم تحوسوا معنا tous les jours. غالي المغني قبيلات كنت في Place Carnot. الو صباح الخير صباح الخير، كراك chanteur؟ قال اخويا اليوم رجعت ما تقوليش بلي في وهران. قلت له لا مانيش في وهران، بالعباس. قال لي نتلاقوا بسياسة tout à l'heure حشيه نديرو شوية تاع رياضه، c'est un plaisir. Donc حشيه ان شاء الله نتلاقوا مع ال chanteur، نديرو شوية تاع sport، سيو ندوكم معانا كذلك كيما مداري كيما العادة والعوايد. وصلنا الإذاعة لي زاد. قلنا قريبة كوفان فير بوخفاف un petit tour نشوف صوالحنا لوفلا لاكس لوفلا village الريح Cité ميمون village القبائل. ايوي منا رانا طريق مولاي عبدقه، هذه كنا نقولها طريق مولاي عبدقه. هنا كيما تلقى les bouchers، كيما تلقى لي يبيعوا ال ciment، يبيعوا الرملة، يبيعوا من بكري ناشطة هاد البلاصة هنا تاع طريق تاع مولاي عبدقه، تدير لي سوريكور Cité ميمون ومعمرتين في des bouchers. ما شاء الله هاد البلاصة معروفة ب les bouchers هنايا. والشوا في الليل bien sûr. قلت لك كيما تلقى les bouchers كيما تلقى وين يبيعوا les faïences يبيعوا. و c'est vrai هاد البلاصة من بكري ناشطة كيما نهار، من بكري ملي نعقل وكاع la journée في النهار في الليل toujours ناشطة ما شاء الله. C'est un plaisir. جي هنا الخبز على 12 تاع الليل تلقى الخبز. عمي هروه حول عمي.